رواحي رواحي رواحي، درت لك الكرم دولمة في الطاجين وبالخيط قلتي لي تعب، صح؟ زدت درت لك فيديو واحد اخر دولمة تاع الكرم في ال four وبلا خيط وليه ليه تخدم، قلتي لي تعبتني، صح؟ يا واحد الفنيانة، يا واحد المقطعة، هذه دولمة في المقلة، جايك رمضان يا فنيانة، هذه في المقلة تقولي تعبني. انا ما قلتلكش حتى j'aime، j'aime باش ديري لي j'aime، ماكش طايقة ديري لي j'aime يا واحد الفنيانه. مش انا ما نحتاجش تعليقك السلبي، تعليقك السلبي ما نحتاجوش. روحي روحي جيبي حبه تاع الكرم كيما راكم تشوفوا، ديري في البرمة تاعك شوية تاع الملح والماء يولي يطبخ، وحطي لي هذاك الراس تاع الكرم. روحي جيبي المقله وقلي لي زوج حبات ثلاث حبات، هذو راهم كبار تاع بطاطا قطعتها مكعبات، كما مكعبات، انا درتها مكعبات، ديريها كيما هاك. روحي هنا الزيت راه لسه بدا يقلى، روحي اقلي لي هذوك الحبات كيما راكم تشوفوا، ومين ذاك بدا يقلبي لي في هذاك الحبة تاع الكرم او هذاك الراس تاع الكرم، مين ذاك بدا يقلبي. شوفوا بعد ما طاب لي هذاك الكرم، رحت نحيت هذاك اللب وفصصته كما راكم تشوفوا على شكل اوراق، وخليته يتقلى شوية مريرة. المهم عندي هنايا كما راكم تشوفوا عندي طرف تاع الصدره تاع الدجاج، عندي شوية بصله وعندي تاع الثوم كما راكم تشوفوا. تحبوا او تحبوا ديروا اللحم، ديروا اللحم عادي. شوف ما عندكش حجه، ما عندكش حجه باه ما طيقيش ما تخدميش يا واحد الفنيانه. شوفي عندنا راس حانوت وملح وكمون وعرق اصفر. وقبل هنايا كان عندي حوالي نصف الكاس تاع الروز، كنت طبخته او غسلته ومن بعد طبخته شوية يعني طاب، وراني ضفته لهذا الخليط تاعنا اللي كامل كلش مع بعضهم كما راكم تشوفوا. ما تنساوش شوية تاع الفلفل الحار. انا هنا ثاني الحشاوش ما عنديش، ماذا بكم اذا كان عندكم الحشاوش ضيفوا الحشاوش، راح يعطي لها بنه احسن واحسن. روحي خبطي لي كامل او روحي ارحي لي كلش مع بعضهم كما راكم تشوفوا. جايك رمضان، انا كي تتفنيني ايام ورمضان واش ديري؟ ديري الشوربة تاع 4 ايام، زعما طيبي الشوربة تاع 4 ايام في الفريجيدير، وكل مرة تبداي تجبدي فيها هاك ب la glace تاعها يا واحد المقطعة، الشوربة ب la glace. خدامه، قولي لي راني خدامه وعندي دراري، عندك وقت، عندك وقت. شوفي ابداي اقلي لي في داك الدجاج كما راكم تشوفوا، اقلي لي الدجاج تاعك كما راكم، ديري المقله تاعك يسخن مليح وبداي اقلي لي في ذاك الدجاج. اذا قلت لك اذا كان عندك اللحم مرحي يكون احسن واحسن. هنا فرقي كامل هذاك الدجاج تاعك كما راكي تشوفي يا حبيبتي المقطعة الفنيانه. روحي هبطي لي كامل هذاك الدجاج. وهنا شوفوا البنات ديروا الاوراق كما راكم تشوفوا. هنا راني نسيت المقله تاعك، ديروا شوية تاع الزبدة او الزيت كما تحبي. وابداي ضيفي في الاوراق تاع الكرم هذاك اللي كنا طبخناه او طيبناه نصف الطياب، يعني هو نوعا ما طيب، لانه خاطر كي نروحو نطيبوه في المقله راح نضيفوا. شوفوا كملوا هذه الخطوة ومن بعد نتكلم. المهم روحي ستفي لي كامل هذوك الاوراق تاع الكرم كما راكم تشوفوا بهذا التستاف. كما قلت لكم البنت شوية خدرنا شوية تاع الملح قبيل في الماء. المهم وهنا راح نضيف هذاك الدجاج كما راكم تشوفوا، فنستف كامل هذاك الدجاج وراح نضيف يعني راح نضيف البطاطا اللي كنا اقليناها مع بعض. المهم يا البنات بالنسبة لهذه المرحلة يعني اي شيء تحبي تضيفيه تضيفيه، اللحم، خضرة، فرماج. هنا عندي حبتين تاع البيض، زدت لهم شوية باش نكو شوية البيض من ريحه الزفر هذيك تاع البيض، راح نضيف هذاك البيض. تحبي تضيفي اكثر من، انا درت بيضتين برك، ديري 4 5، انتي واش عندك ديري، يعني اي مكون تحبيه انتي تضيفيه ضيفيه. وصدقوني يا البنات كون ديروا له الفرماج عفوا راح تخرج لكم واحد الاكلة ولا اروع. انا درتها بالفرماج جاتني روعه بالفرماج، وكثرت لها شوية تاع البيض. المهم بعد ما دورت كامل هذاك كما راكم تشوفوا في الصورة، كان عندي شوية من بقالي من هذاك الكروم اللي كنت طبخته ودرته على السطح كما راكم تشوفوا. المهم دخلوه لداخل وجبدوا هذوك الوريقات البرانيين واضغطي كما راكني نضغط انايا، ورايحين نديروه فوق النار وقطيه. شوفوا البنات هذيك المرحلة كما قلت لكم هنا راني قبل نسيت درت شوية تاع الزبدة، قبل راني نسيت، هي عاودت نحيت وعاودت رجعت الدولمه تاعنا هذه تاع الكروم كما راكم تشوفوا. هذه الدولمه راح تساعدكم في رمضان ان شاء الله. ربي نتلاقاو شهر رمضان بالصحة والعافية باذن الله تعالى. شوفوا مين ذاك بداو قلبوا، ما تبداوش تكثروا التقليب، مرة مرتين خلاص، ما تبداوش تكثري في التقليب تاعك باش حتى ناكد لك راح تنحيه بسهولة كما راني نوريكم في الصورة. يعني ما حبيتش نحكي كامل المقاطع باه نكون على مصداقية، ف ما تكثروش التقلاب. حتى ناكد لك كما قلت لك يا اختي الفنيانه انه ما راحش كامل يتعبك في التقلاب، ما راحش يتعبك، ما تلقيش سببه ما ديريهاش. شوفي ما راحش تتعبي به، البيض راح يطيب يشد كامل هذيك يعني المكونات اللي راها لداخل هذاك الدجاج وهذاك البطاطا. فانا لك مش راح يسيح لك ولا مش راح تصرى اي شيء، رايحة تلقاي فيه واحد البنه يا واحد الفنيانه. ديري لي j'aime، ديري لي j'aime، ما كتبي لي ديري لي j'aime، قولي لي عجبتني، وما تكتبيليش اذا كنتي سلبية. ديري j'aime وروحي شوفي شوفي احلى منها ما كانش، وابسط واسهل، يعني ما تديلكش وقت خلاص. يتلا راني نحلل فيك، يتلا شوفي حنقطع لك morceau. شوفي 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 الداخل كيفاش يجيك. واذا كان فيها الفرماج يبدا الفرماج يسيح واخليا. هذاك ما تهدري، انا سكتت، انا عجزت عن الكلام. حوسك تعجزي وتنوضي، نوضي ديريها يا واحد المقطعة، نوضي ديريها لولاتك. تشري الماكلة من برا، مازلتي تشري الماكلة من برا، مازلتي كرشك ما توجعكش، مازلتي تشري الماكلة من برا، ولاتك صغار يا المقطعة، ديري ال j'aime وخرجي. سلام.